السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. خوتي مرحبا بكم معنا من صفحتكم ومن قناتكم ومن محلكم، محل اثاث ثقة اللي متواجد بجوار مخبر تحليل الدم حي كركوبة القليعة ولاية تيبازا. وككل عادة اليوم جبنا لكم غرفة بزاف شابة، غرفة بزاف هايلة خوتنا تحت اسم صاد ليل، غرفة نوم صاد ليل. روحوا نكتشفوها مع بعض، تفضلوا خوتنا. هاي لكم la chambre صاد ليل، حاجة ما شاء الله خوتنا، فيها deux portes ouvrantes و deux portes coulissantes، مخدومة كامل en bois rouge خوتنا، مخدومة كامل en bois rouge، حاجة الله يبارك خوتنا، حاجة bien solide، حاجة ما شاء الله اللون تاعها بزاف شباب خوتنا. فيها deux portes miroirs، حاجة ما شاء الله ب l'incision هنا خوتنا، هذا ال motif اللي بزاف شباب. عندكم deux spots من الفوقه، عندكم تاج من الفوقه blanc بال doré، حاجة الله يبارك، حاجة ما شاء الله خاوتنا كما راكم تشوفوا الان في الصورة. الثقة دائما نجيب لكم الحاجة المليحه والحاجة اللي ترضيكم. كما راكم تشوفوا خاوتنا عندكم poignée هنايا، الغرفة مصبوغه من الداخل ومن برا. من الداخل فيها quatre étagères على الجهة اليمنى، حاجة نقية خوتنا كما راكم تشوفوا الان، حاجة ما شاء الله كما كاين في الجهة اليمنى كما موجود في الجهة اليسرى، quatre étagères ومصبوغه من الداخل ومن برا، حاجة الله يبارك. نروحوا للبيبان الوسطانيين خوتنا، عندكم الجهة اليمنى عفوا عندكم étagère plus espace pour la tringle، وكالعادة مصبوغه من الداخل ومن برا، حاجة بزاف نقية خوتنا. والرايه تاعها يعني ouverture facile، حاجة ما شاء الله، الراية تاع الترك يعني glissée ما شاء الله. والجهة اليسرى خوتنا كيما راكم تشوفوا عندكم 3 étagères plus le bas 5 étagères، عندكم 3 étagères plus le bas 4 étagères خوتنا، مصبوغه من الداخل ومن برا، يعني نقية من الداخل ومن برا خوتنا. ما تخافوش على la couleur blanc هذه اذا تصفر لكم، يعني حاجة بال garantie. من تحت عندكم deux tiroirs كيما راكم تشوفوا، رايه télescopique ouverture facile، حاجة ما شاء الله بزاف وسعين وبزاف عرض. ال chambre راهي مرفوده على الارض كيما راكم تشوفوا خوتنا، des pieds الله يبارك، حاجة ما شاء الله. وعندكم هاد le motif اللي راهو جاي تحت في la chambre، حاجة ما شاء الله. نروحوا الان خوتنا نكتشفوا le lit تاع الغرفة تاعنا. le lit تاع الغرفة تاعنا اللي جاي standard 1 متر 90 على 1 متر 60 بال capitonnage خوتنا. ال capitonnage تاعو anti-tache، اي tache ولا غير ب lingette تتنحى. وعندكم هاد التاج اللي تبع التاج تاع la garde-robe تاعنا، حاجة ما شاء الله. راهو blanc بال doré خوتنا كيما راكم تشوفوا، حاجة ما شاء الله. نروحوا نشوفوا le petit dossier تاع le lit تاعنا. le petit dossier تاعنا راهو كامل capitonné خوتنا، capitonnage anti-tache، اي tache غير ب lingette وتتنحى، يعني حاجة بزاف نقية وحاجه ما شاء الله. نروحوا نشوفوا la table de nuit تاع la chambre تاعنا. روح على الجهة اليمنى خوتنا، هاي ليكم la table de nuit تاع la chambre تاعنا complète مع le grand dossier خوتنا، حاجة ما شاء الله راهي جاية séparée كيما راكم تشوفوا. عندكم tiroir secret كيما راكم تشوفوا، حاجة الله يبارك خوتنا. عندكم un tiroir هنايا بزاف غامق خوتنا، حاجة ما شاء الله كيما راهو موضح امامكم في الصورة، والقاعدة زجاجيه بالبرونز الله يبارك خوتنا. نروحوا مع بعض ونكتشفوا la coiffeuse تاع la chambre تاعنا اللي خرجت بزاف بزاف شابه. هاي لكم la coiffeuse تاع la chambre تاعنا اللي جاية style bureau خوتنا. محبي هذا style خوتنا رانا درنا لكم في هاد la chambre style bureau كيما راكم تشوفوا خوتنا. كالعادة قاعدة زجاجيه، عندكم هاد le tiroir secret خوتنا، عندكم هاد tiroir secret اللي شبح la coiffeuse تاعنا، حاجة ما شاء الله يجي متناسق مع le tiroir secret تاع la table de nuit. عندكم miroir كيما راكم تشوفوا toujours مع هذا التاج اللي تبع التاج تاع le grand dossier وتبع التاج تاع la coiffeuse. عندكم من تحت tiroir secret خوتنا ما شاء الله، رايه télescopique كيما راكم تشوفوا. عندكم deux portes ouvrantes، واحد على اليمين وواحد على اليسار اللي بزاف واسع ما شاء الله. بسم الله كيما راكم تشوفوا خوتنا كنتم مع la chambre صاد ليل خوتنا، السعر تاعها 15 مليون 800، 15 مليون و800 بالنقل والتركيب ل 58 ولاية. اللي حاب يحجز ولا يستفسر يتصل بنا على الارقام اللي راهي ظاهره في الاطار الاحمر خوتنا. ما تنساوش تدعمونا ب les j'aime ب les commentaires وتبارطاجيو، وما تنساوش الموقع الرسمي تاع محل اثاث الثقة www.meublesdeconfiance.com. رانا دايرين لكم remise شباب في الموقع، تسمى اللي يشري من عندنا produit ولا article من الموقع تاعنا راح تحصل على تخفيض خاص. ما بقى لي غير نقول لكم تهلاو في روحكم، سلام.